مرحبا يا guys، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله كلكم بخير. ان شاء الله اليوم لقاح لولو. لولو صارت سنة وشهرين، ان شاء الله العمر كله يا رب. عندها لقاح، رح تصير تبكي يا الله. لولو يا هلا ما عارفة شي، الله رح تصير تبكي، هلا حتبلش تبكي. واليوم اللقاح عندها صعب. قديش عندها من لقاح اليوم؟ 3، 2 بالكتف، يمكن وحدة بالفخذ. 3. ها؟ 3. ما أعرف قديش عندها من لقاح اليوم. قدومي لما لقحناه هون آخر لقاح أول ما جينا على كندا، لقاح سنة و4 أشهر يمكن سوينا إياه، 3 أشهر هيك شي. لا لولو، لولو ما عندها لقاح ايه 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 سنة وشهرين. سوت تبع السنة. ايه سنة وشهرين يا الله، يعني ما صار له كتير، يعني سوت اللقاح تبع السنة وهلا سنة وشهرين. اقعد علي، اقعد اقعد علي. يا عن جد؟ علاوي مريض، علاوي مريض. لا تخاف، لا بعد ما اجى الدكتور، الدكتور تبعنا ما بيحب نصور. يلا اجى اللقاح لولو، لولو لولو لولو. She knows. هون قاعدين عم نستنى ابراهيم راح يجيب اغراض. لولو كان عندها بس لقاح واحد مو لقاحين، هلا سووا لها واحد لقاح وبعد لقاح ثاني بعد شهر. شو بدك علي؟ بروح. وين بدك تروح؟ بابا. يلا اقعد اقعد هسه ابو عند بابي، اقعد اقعد. شوفي ايه هلا شوف المطر، شوف المطر. ما عندك كيف تروح. لا لا ما عندك في تروح، في مطر كثير. لا ما راح تقدر. يلا اقعد. لا بعد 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 بعد، اقعد اقعد ادم، اقعد اقعد ادم، اقعد ادم. شو بسوي؟ اقعد ادم. مطر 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 مو طبيعي، صار له من ساعة ما طلعنا من البيت لهلا وبعد في مطر. اقعد اقعد ادم. وين بدك تروح؟ ما في طلع، ما فيك تروح، مطر. شوف المطر. مطر مطر. روح انت علي جيب له الشمسية، روح روح جيب له الشمسية. مطر. ابو علي راح يجيب اغراض من ال market واحنا بقينا هون نستناه. افتح له الشمسية، افتح له قدومي الشمسية. والله تعبنا قاعدين جوا، تعبنا. لا لا اعطيه اياها، اعطيه اياها، اعطيه اياها. لا تبعد قدومي، لا تبعد مامي. تعالوا هون، تعالوا هون، روح علي هنيك ماما نوقف. روح هنيك نوقف احسن. ايه احسن، خليك هون. يلا المطر صار له ساعة، من ساعة ما طلعنا من البيت تقريبا طلعنا الساعة 1، كان موعدنا الساعة 1، جينا تقريبا شي 1:15، بس الحمد لله لقينا الدكتور فاضي فتنا دغري فوتونا، ما قعدنا استنينا. بس ما شاء الله كتير مطر، يعني حتى الصيفية عنا يعني نحس ما في صيفية. أنا بكندا يعني تحسين الصبح هيك يكون شمس، يعني الإنسان يطلع يلبس الأولاد هيك لبس صيفي، إلا ما يبلش الجو برد وعاصفة ومطر. هون صار أكثر. يعني وين الصيف بالموضوع؟ وين الصيف بالموضوع؟ يعني اليوم 9/7، يعني بعز الصيف، الشهر السابع. شوف المطر، مطر وفي عاصفة كمان معه. ما شاء الله تبارك الرحمن، اللهم صل على النبي. تعال تعال تعال، وين رايحين هنيك؟ مطر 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 مطر. يمكن ما عم يبين بالكاميرا كتير، شوف يمكن هون عم يبين شوي. كتير مطر. لا لا آدم، آدم، آدم عاجبه المطر. علي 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 علي، لا لا تمرضون. ادم ادم اطلع من المطر. ما شاء الله. خلي له اياها، خلي له اياها. شو بدك ادم؟ شو بدك؟ مطر. الدومي عم يروح على المطر، شو شلون صار؟ ومطر قوي، يعني مو شوي، قوي كتير. مطر ما شاء الله كتير قوي. بردت؟ فوت جوا نقعد. الدومة، الدومي، الدومي، يلا نقعد، يلا ماما برد. صار مطر قوي وبرد. تعال علي تعال. ما بدهم الولاد يفوتوا يقعدوا جوا يا رب، وخصوصا الدومي. تعال علي، وين رايح؟ تعال يلا نفوت نقعد جوا. تعال تعال آدم، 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 تعال علي. يلا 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 فوت أو فوت أخوك. يلا تعال الدومي، تعال ماما، يلا فوت نقعد جوا. يلا والله العظيم أنا لاحقتهم هون. تعال آدم، تعال تعال نفوت نقعد جوا. تعال، ها تعال تعال ماما نفوت. تعال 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 قدومي، تعال والله، تعال نفوت نقعد. تعال يلا يلا. قولوا له ما بدها تقعد بالكرسي، احنا بدنا نروح، بدنا نروح. لولو حلفت ما تقعد بالكرسي، بدنا نروح لولو. نامي نامي نامي، يلا يلا يلا. ما بدها تقعد بالكرسي يا الله، مشكلة هاي. ما بدها تقعد. وهون وصلنا وكان خلص المطار الحمد لله. أوبا. أوه. يلا اطلع آدم، اطلع يلا يلا. هسه نعطيك، جبنا معانا فريز غسلناه بالخل، كثير قدوم يحب الفريز. خذ ماما، كثير قدوم يحب الفريز، بس لولو ما اكلته، ما اكلته للفريز، اعطيته وحده ما اكلتها. علاوي هو علاوي انت ما تحب الفراوله كثير. ايه شويه يعني. علاوي ما يحب الفراوله كثير، بس قدوم يحبها، بس كثير طيب، كثير طيب. يعني انا ما هذا فريز يعني بالصيف وبالشتاء كثير طيب عن جد. عشان كانت في تنزيلة اسمه؟ ايه هذا موسمه لان. ايه كانت في تنزيلة، جبنا 3 علب. عسل عسل. تفضل ابراهيم. تفضل. شكرا. مامي عسل عسل. عفوا. عسل هذا كثير طيب. اي والله. كل علاوي، كل بس هالوحدة. هون فراولة عم تاكل فراولة. شو عم تاكلي؟ شو عم تاكلي؟ شو عم تاكلي يا لولو؟ عم تاكلي فراولة؟ عم تاكلي التا؟ لولو فراولة، فراولة عم تاكل فراولة. يلا تعالي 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 تعالي. وهون خلاص لولو نامت، حرارتها ما طلعت حاليا. حاطينها حطينا لها ثلج على اللقاح اللي تلقحت هلا، وهلا نامت خلاص الحمد لله والشكر. لا أهم شي ما طلعت حرارتها، أنا كنت خايفة كتير إنها تطلع حرارتها. وهون يا guys يكون خلص الفيديو. فضلا وليس أمرا منكم لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتخلونا like وتحطولنا تعليق. و bye bye يا guys، نلتقي إن شاء الله بالفيديو القادم. Bye.